مساء الخير يا جماعة. النهاردة هنتكلم عن أحسن حاجة في الدنيا وهي البيرة. النهارده معانا ضيف عزيز وصديق عزيز جدا، كالفن من أمريكا في أمريكا، وهنتكلم عن البيرة في أمريكا. أول حاجة حابب أقول إنه اللي مش بيحب بيرة هيخش النار، وده ما فيهاش كلام. طبعا دي حاجة معروفة يعني. أكيد. البيرة بقى ليها ألوان كتير، بتبقى فاتحة قوي أو غامقة قوي. في بار هيظهر دلوقتي في ألوان البيرة، يا إما فاتحة زي السلة يا إما غامقة زي حاجات تانية هنشوفها النهارده. لون البيرة بقى بيختلف حسب نوع الحبوب أو حسب الحبوب اتحمصت قد إيه. زي ما أنت بتحمص العيش ممكن تحمص الحبوب اللي هتستخدم فيها البيرة، وده بيخلي اللون بتاع البيرة أغمق شوية. تاني سبب ممكن يخلي لون البيرة يغمق هو عملية اسمها كارملايزيشن، وده اما بيتم تسخين البيرة وتكسير حبيبات السكر ده ممكن يغمق اللون شويه كمان. قبل بقى ما نخش في انواع البيرة كتير جدا اللي معانا ديت، كالفن خبير كحولي هيكلمنا عن طريقه صنع البيرة. المفروض في نوعين أساسيين من البيرة وهما اللاجرز والإيلز، والفرق بينهم بيختلف على طريقة صنع البيرة والمكونات الموجودة فيهم. المكونات الأساسية في البيرة هي الحبوب زي الشعير، الخميرة، المية والهوبس. الهوبس نبات اللي بيحدد طعم والنوع البيرة اللي هيطلع منها. البيرة بقى بتيجي لما يتم خلط الحبوب مع الهوبس مع المية. بعدين الخميرة بتيجي تأكل السكر اللي في الميكس ويتم إنتاج الكحول. نرجع تاني بقى اللاجرز والإيلز. الفرق بينهم إنه في اللاجرز الخميرة بتتخمر في قاع الميكس، إما الإيلز الخميرة بتتخمر فوق الميكس. في أغلب الأوقات اللاجرز يكون لونها فاتح والإيلز يكون لونها أغمق شوية، بس أكيد لكل عادة شواذ. كلام عظيم قوي اللي كالفن قاله ده. أنا عملت بيرة مرتين، عملت IPA وسيزون، إن شاء الله مرة ثالثة وأصورها لكم. والله أنا جربت السيزون بتاع فيشو وكان لذيذ فشخ. الحمد لله. يعني أول حاجة هنتكلم عنها هي البيلزنر، زي ستيلا، هينيكن وكورونا اللي معانا النهارده. البيلزنر هو النوع الاساسي من اللاجرز، ودايما بيبقى لونها فاتح تبقى خفيفه شويه، فانت يعني ممكن تشرب منها 4 5 7 8 في القعده وقشطه. الكلام مظبوط. البيلزنر اللي معانا النهارده هي كورونا بير، عملت بيها كوكتيل اسمه ماكسين كار كراش، تقدروا تشوفوه هنا اهو. هنفتح بقى الكورونا ونشوف الكلام عامل ازاي. يلا بينا. طبعا معانا كوبايات صغيره عشان هنقسمه على بعضه، فعايزين نشرب احنا الاثنين سوا. زي ما انتم شايفين لونها فاتح جدا، وزيها زي الستيلا وهينيكن والحاجات دي. دي البيلز اللي معانا النهارده. في طبعا انواع تانية كتير زي ما انتم شايفين، بس قبل ما نخش في اللي جاي هنشرب انا وكالفن بدايته وبعد كده نكمل. خلصنا الكورونا بتاعتنا النهارده، ايه رايك كالفن؟ يعني تمام، بس في رأيي ستيلا أحسن بكتير. بصراحه انا كمان متفق معاك، الستيلا احسن ديت بكتير جدا. عندنا بعد كده الاي بي اي او الانديا بيل ايل. بالمناسبه انا جربت الاي بي اي لاول مره من كام سنه في مصر، وقلت ايه ده، ايه القرف ده، يا دي وحشه فشخ. بس بعد كده الحمد لله كبرت وعقلت وعرفت ان هي احسن حاجه في الدنيا تقريبا. يعني كويس انك كبرت وعرفت انك كنت غلط. الحمد لله، يعني الواحد بيتعلم طبعا. النوع ده بقى منتشر جدا في امريكا، وفي منه نكهات كتيره جدا. في الاغلب بيكون طعمها مر شويه، وفي انواع كتير بتندرج تحت الاي بي ايز وطرق كتيره للعمل، زي مثلا دبل اي بي ايز، فروتي اي بي ايز، نيو انجلاند اي بي ايز، وكلها ليها طعم مميز وطعم جميل جدا. الاي بي اي اللي معانا النهارده هي بلاد اورنج اي بي اي، ده 7% كحول، ودي فروتي اي بي اي. والبلاد اورنج اللي فيها ده برتقال، نوع معين من البرتقال اسمه بلاد اورنج، بيكون احمر شويه. دي معموله في بروري او مكان في كاليفورنيا اسمه 21st Amendment. كاليفورنيا، يعني من عند كامالا هاريس. من عند كامالا بالظبط، من عند كامالا، هي جايبينها من عندها بالظبط. نشربها بقى عشان دي شكلها حلو فش. ماشي، يلا نشربها وبعدين نكمل في بقيه الانواع بتاعتنا. يلا بينا. خلينا بقى نشوف شكلها عامل ازاي. زي ما انتم شايفين ليها فوم اكتر من البيلزنر، اكتر من الكورونا بتاعتنا، ولونها ممكن يكون اغمق شويه، بس حاجه فعلا اخر عظمه. خلصنا الاي بي اي واللي هي تاني بيره. ايه الكلام؟ يعني انا شخصيا من الناس اللي بيحبوا الاي بي اي جدا، ودي كانت عجباني قوي. ويعني فعلا طعم البرتقال كان باين قوي قوي. بالظبط، طعم البرتقال كان قوي فيها، والاي بي بشكل عام ليهم طعم قوي وطعم مميز جدا، فده كان حاجه عظيمه.
عندنا بعد كده الايلز. النهارده بقى معانا جولدن ايل. الايلز ليهم كذا نوع، منهم براون ايل، جولدن ايل، امبر ايل. وده الفرق بين بيكون الشكل واللون، وساعات برضه الطعم بيختلف شويه. والميزه بقى فيها ان طعمها مش بيكون مور زي الاي بي ايز، بيكون طعمها لطيف جدا ومش برضه خفيف زي اللاجرز. النهارده بقى معانا حاجه اسمها بيج ويف جولدن ايل. دي من كونا بروري من ولايه هاواي في امريكا. للاسف مش من عند كمالا في كاليفورنيا، بس من عند اوباما. من عند اوباما في هاواي. ده حاجه كويسه جدا طبعا. نشرب بقى ولا ايه؟ يلا بينا. يلا بينا نفتح الكلام ده. شوف الكلام. طبعا لونها فاتح او مش فاتح زي اللاجر، بس لونها برضه فاتح، افتح من الاي بي اي تقريبا بشويه. وطبعا ممكن زي ما قلنا الايلز يبقى فيها اغمق من كده. طب نخلص الكلام ده ونخش اللي في بعض. يلا بينا. طب قول لي ايه رايك؟ بصراحه هي لطيفه، الطف من اللاجر، لان اللاجر خفيف قوي ملهاش طعم، وكمان مش تقيله قوي او مش مره زي الاي بي. هناخد بقى من الجولد الان ونخش في حاجات غامقه شويه. عندنا بعد كده البورتر، والبورتر ده ما بين البراون ال والستاوت. البورتر لونها غامق، فعشان يتم عمل حاجه كده زي ما قلنا في الاول بيتم تحميص الحبوب عشان يبقى لونها غامق وتدي لون غامق للبيره. ظهر بقى البورتر لاول مره في لندن في انجلترا، وبقى ليها شعبيه كتيره جدا لان الناس كانت حابه حاجه مختلفه عن اللاجر او البيره التراديشنال اللي عندهم. بصراحه هي بيره تقيله، وانا ما بحبش اشربها في الصيف لان بيكون الجو حر وهي تقيله جدا، بس في نفس الوقت عايز افتحها عشان اوريك شكلها، في نفس الوقت مش هينفع افتحها وارميها لان ده حرام، فهنضحي ونشرب. يلا بقى بينا نفتح الكلام. زي ما انتم شايفين لونها غامق جدا وليها فوم، تحس ان هي ممكن تبقى مدي على قهوه شويه، بس هي مش قهوه. طب يعني هنعمل مجهود كبير في شربها، بس خلاص يلا. بالظبط، لازم نضحي. يلا بينا. مش عارف، انا شايف ان هي تقيله وصعبه في شربها، واللي هي يعني انا ما استمتعتش بيها قوي بصراحه. يعني فعلا تقيله، ويعني ليها طعم حلو، يعني طعم كويس، بس المشكله بالنسبه لي انه يعني انا مش حاسس كاني شارب بيره بقى. انا حاسس صح. كاني شارب تقريبا قهوه، يعني فعلا ليها طعم قهوه. بالظبط، هي طعمها تقيل وناشفه شويه، مش خفيفه ومش بتعدي بسرعه. انا بصراحه مش نوعي المفضل، خصوصا في الصيف ببعد عنها. بعد كده عندنا الستاوت، ودي دايما بيكون لونها اغمق من البورتر. في الاصل الستاوت لما اتعملت كان اسمها دبل بورتر، بعد كده بقت نوع لوحده وبقى في نوع معين اسمه ستاوت. والبيره اللي اول ما بنصبها بيكون لونها تقريبا مدي على اسود وما تقدرش تشوف اللي جواها ايه خالص. الستاوت اللي معانا النهارده هو اشهر ستاوت موجود تقريبا، هي جانس ستاوت. معلومه بقى على السريع، اكيد طبعا اول مره تشوفوا كان جانس ستاوت لونها ابيض، الموضوع بقى كبير جدا. جانس اصلها من ايرلند طبعا، بس من السنه اللي فاتت بالظبط فتحوا بروري في بالتيمور في ميرلاند في امريكا. لما فتحوا بروري في بالتيمور في ميرلاند في امريكا قالوا مش هينفع يبقى نفس الاثنين ليهم نفس اللون، فبقوا يعملوا الستاوت العاديه في ايرلند لون الكان بتاعتها اسود، وبقوا يعملوا ستاوت في امريكا لون الكان بتاعتها ابيض. الجميل والمميز في جانس ستاوت ديت ان فيها نيتروجين مكان ثاني اكسيد الكربون، فده بيديها ريمه وفوم من فوق الوش. فلو لاحظت لما تيجي تصب الجانس هتلاقي فيه ريمه وبتبقى زي كريمه كده من فوق كتيره جدا، ده عشان النيتروجين اللي فيها مش ثاني اكسيد الكربون زي بقيه البيره. للاسف بقى انا هشرب ديت لوحدي، كلب بيشرب معايا عشان انا جايب الكوبايه بتاعت جينيس وعايز اشربها لوحدي، فانصب في الكوبايه الصح واشربها لوحدي خلاص. معلش يا كلب. عادي مش مشكله، اتفضل بقى. شكرا. نشيل بقى الكلام ده على جنب. ماشي. ونصب. يلا بينا. هوبا. ايه ده؟ نصب بقى. زي ما انتم شايفين الكريمه بقى ايه فظيعه. بصوا طبعا لونها ابيض، بس هنسيبها شويه اللون هيغمق، هنشوف دلوقتي حالا. ايه ده؟ زي ما انتم شايفين بقى فيها لون اسود وكريمه فوق كتيره جدا. معلومه بقى الكان نفسها جواها زي بليه كده، ودي اللي بتدي الفوم بتاعها او الكريمه دي، وده بيخليها زي الدرافت بير اكنها جايه من الحنفيه على طول كده. المهم بقى انا هشرب ديت وكلبن هيتفرج عليا وانا بشربها ونشوف الكلام هيبقى عامل ازاي. بس حاجه كده.
ما شاء الله مبروك خلصتها يعني. ايه رايك؟ قويه بس طعمها احسن من البورتر. البورتر كانت مره قوي، لكن ديت مش نفس المراره بتاعت البورتر. في نفس الوقت هي تعتبر وجبه، يعني اكني اكلت حاجه فهي تقيله شويه يعني. اوكي ماشي. بعد كده عندنا بيره اجنبيه مش امريكيه زي السيزون والهيفنوايزر. الاثنين نوعين من انواع الايلز مش امريكاني، بس زي ما انت عارف بقى ليهم انتشار كبير جدا في امريكا مع الوقت، وبقوا كمان يتعملوا في امريكا. الجميل فيهم ان هم ليهم نكهات مختلفه وجميله عن اللاجرز، في نفس الوقت هم مش مرين زي الحاجات التانية اللي احنا شايفينها. اول نوع في الاثنين هو السيزون، وده نوع بيره بلجيكي، وفي الاغلب بيكون ليها طعم شويه عن الهيفوايزن ده، وفي معظم الاوقات بيكون لونها ذهبي او مدي على برتقالي شويه. تاني حاجه معانا الهيفوايزن او الهيفنوايز ديت، ودي كلمه الماني معناها بيره بخميره قمح. البيره اللي معانا النهارده اسمها تقريبا مش متاكدين عشان بنتكلم الماني، بس احنا تقريبا شاكين اسمها شوفر هافر، ودي زي ما مكتوب هنا imported from Germany يعني مستورده من المانيا. ودي زي ما قلنا برده خفيفه جدا، هي 3.2% كحول، فاللي هي نشربها كده كنا بنشرب ميه عاديه، مش هنحس بيها خالص. يلا بقى هنفتح ونشوف الكلام ده بيه. زي ما انتم شايفين لونها فاتح بس مش زي اللاجر، مدي على احمر شويه لان هي جريب فروت، ده نوع فاكهه فهي مديه اللون بتاعها. بص يعني لونه حلو قوي زي العلبه بالظبط. ده حقيقي، هي لونها تقريبا نفس لون الكان او العلبه اللي هي فيها بالظبط. يلا بقى نشرب الكلام. خلصنا الهيفوايزن، ايه الكلام؟ ايه رايك؟ يعني فعلا عجباني، بس يعني انا مش حاسس كانها بيره، عشان طعمها اكتر كانها يعني عصير جريب فروت. الجريب فروت يعني اقوى حاجه في الطعم، مش القمح والبيره بالظبط. النهارده المفروض كان معانا 3 انواع تاني، بس احنا مش هنفتحهم ونشوفهم لسببين. اول سبب انهم مش بيره قوي، تاني سبب ان احنا بصراحه عندنا مشوار، بس برضو احنا هنتكلم عليهم بسرعه. اول حاجه هي الساور بير، دي مكتوب عليها ساور بير، ودي طعمها بيكون ساور، مش بيكون لطيف قوي، بتكون مره اكتر من الاي بي اي. انا بصراحه عن نفسي بفضل الاي بي اي عن الساور. للعلم الكان بير ديت كنت لسه بقول لكالفن بقالها في الثلاجه تقريبا 6 شهور محدش عايز يشربها لان انا ما بحبهاش خالص. طب تاني حاجه هنتكلم عنها هي الشاندي، وانا بحبها جدا فعلا. انا بصراحه مش بحبها خالص. بص خلاص يعني مش مهم بقى. ماشي. طب فالشاندي هي فعلا بيره فيها عصير ليمون او ليمونيد، فعشان كده هي مش فعلا بيره، هي نص بيره ونص عصير ليمون، وعشان كده طعمها كانها عصير. والشاندي مشهور جدا في الصيف على شاطئ في امريكا. بعد كده عندنا السايدر، والسايدر ده يعتبر مش بيره اساسا، بل هو معمول من فواكه في معظم الاوقات، او السايدر في الاساس كان ابل سايدر او معمول من التفاح، بس بعد كده بقى في حاجات تانية زي السايدر اللي معانا النهارده ده ستروبري سايدر او سايدر فراوله. برضو الناس اللي مش بتحب البيره، انت اعتقد بتحب السايدر صح؟ بالظبط. في ناس كتير ممكن تحب السايدر، انا بصراحه السايدر علاقتي بيه يعني مش مستقره. يعني خلي بالك انا بحب البيره والسايدر اكيد الاثنين بقى. انا برضو بحب البيره اكتر، بس علاقتي بالسايدر مش مستقره قوي، ساعات بحبه وساعات مش بحبه، يعني يوم ويوم. خلصنا كده الكلام عن البيره وكل حاجه ليها علاقه بالبيره. احنا النهارده اتكلمنا عن البيره اللي موجوده في امريكا، وكمان ما غطيناهاش كلها لان هو فعلا الموضوع محتاج ممكن 2-3 عشان نقدر نغطي كل حاجه، بس حاولنا نغطي اللي نقدر عليه على قد ما قدرنا. انواع البيره كتير محتاجه وقت طويل جدا، وبرده ما اتكلمناش عن البيره في اوروبا وفي المانيا لان هي برده محتاجه يعني قعدتين كده 3 مع بعض كان خلاص يوم البيره في اوروبا والمانيا، وده هياخد وقت طويل جدا. فاتمنى تكونوا خرجتوا من الفيديو ده النهارده عرفتوا حاجات كتيره جديده عن البيره، واستمتعتوا بالبيره وشفتوا انواع مختلفه وانواع جميله جدا، كلها فعلا حاجات جميله للبيره. طبعا يعني البيره بتكون من احسن الحاجات اللي احسن واهم حاجات في الدنيا بالظبط. اكيد صح، ده حقيقي. طبعا عايزين نشكر الخبير الكحولي بتاعنا كالفن ان هو افادنا جدا النهارده بالبيره وبالحاجات الجديده اللي احنا قدمناها. بص حبيبي، لا شكر على واجب. لو في اي سؤال يا جماعه بعتوا السؤال لفيشو وهو هيبعت لي سؤال وهرد عليكم ان شاء الله. اكيد. خلصنا، هنكمل بقيه البيره بقى والحاجات بتاعتنا عشان احنا قدامنا شرب طويل النهارده،
ونشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي. باي.